بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، ولا يحلى الكلام إلا بالصلاة على رسول الله. اللهم صل عليك وسلم يا حبيبي يا رسول الله. كيما راكم تشوفوا خواتاتي، اليوم جيت بفيديو مختلف، vlog اول ايام العطلة يوم الجمعة. مهم انا ما كنت دايرة لا حساب لا programme لا والو، جات غير كيما هاك. الجمعة نوض الصباح بكري، درت لهم هذاك الخبز التركي اللي شفتوه في الفيديو السابق. ناض الزوج تاعي قال لي ايا وجدي صوالحك، خلينا نروحوا للغابة نقلعوا شوية داك stress تاع الاختبارات والعيال، الاطفال بغاو يبدلوا شوية. المهم هذيك باقه تاع الورد من ايد بنتي، قالت لي ماما هديها لحباباتك. الزيت كحلو كحلو جات على بال البنات. على بالي خواتاتي باللي خلعتكم، والله لا جا مزين تاع غير سيوه سيوه، ما تندموش بذوق الكرواسون خفيف كاع ما تندموش عليه. المهم هنا رانا قاضبين l'autoroute، رانا عند ال rond-point تاع الباهيه. المهم خواتاتي اللي يسكنوا في وهران يعرفوا هذا الطريق، راكم تشوفوا رانا مع ال rond-point قاضبين l'autoroute، رايحين لواحد الغابة سموها مسيله. نظن كاع اللي يسكنوا في وهران يعرفوها، واللي ما يعرفوهاش جاية في طريق مادير وكابلون، طريق البحر، يعني من الوهران كي شغل راكي رايحة لتموشنت، عين تيموشنت ولا هي تابعه الوهران. هذه هي خواتاتي، نخليكم مع المناظر تشوفوا. يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي، حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد، يا من حليت حياتنا بالإيمان، يا من بجمالك علمت الإحسان، يا من نورت قلوبنا بالقرآن، يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي، حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد. كيما راكم تشوفوا خواتاتي، هي منطقة جبلية و même temps فلاحية، تصيبي هكا الفلاحة، الاراضي تاع الفلاحة. كيما راكم تشوفوا في الطريق كانوا كاينين بعض الابقار يربوا البقر، عندهم الاراضي يغرسوا. مهم طبيعة ما شاء الله. ومنا من الجبل حنا قدمنا l'autoroute، من بعد طلقنا على كيما نقولوا حنايا على supérieur، على الجبل. تنجمي تشوفي من تما، تشوفي من البعيد، تشوفي الزروقيه هذيك تاع البحر ما شاء الله. شوفوا منطقة ولا اروع. هنا دخلنا للغابه، هذه هي الغابة. حنا هنايا رانا مبكرين شوية، كانت خاوية parce que الزوج تاعي بغى يروح يصلي للمسجد، قال لي نديكم نحطكم في الغابة وجدوا صوالحكم نتوما، حطي صوالحك، وهو au même temps كي يجي وقت الصلاة يروح يصلي. حنا بكرنا رانا مع الاوائل، راكم تشوفوا بعض العائلات راهم هنا. هي غابه ما شاء الله عائلية، calme، tranquille، sécurité، ما تخافيش كاع. كاين الحراسة تاع الغابات، les gendarmes ساعة ساعة يفوتوا عليك. انا هنا ما كاميريتش بزاف، كاميريت غير بعض الصور في الغابة، parce que الزوج تاعي قال لي العائلات وكاع والحرمة تاعهم مش قاش تكاميري، تسمى كاميريت غير المنطقة اللي كنت فيها انا. حنا بعدنا شوية على الغاشي، بغينا هاد البلاصة calme كيما راكم تشوفوا خواتاتي. هذه هي. كاين غابه تاني حداها. كاين غابه تاع مادير. بصح حنا نفضلوا غابه تاع مسيله parce que جاية calme وكبيره، و même temps يجو فيها غير les familles، تجمعي tranquille. انا هنا الزوج تاعي يخليني مع وليداتي ويروح المسجد يصلي، مداري نروح معاه نصلي انا تاني. بصح اليوم بحكم كان عندي عذر قعدت في الغابة مع وليداتي. هذه هي كيما راكم تشوفوا. لا راني كاميري راهي شوية خاوية، غير بعض العائلات راهم هنايا مجمعين. هذه هي غابه شابه واسعة calme، نقلعوا داك stress شوية تاع القراية. ويا درا خواتاتي قولوا لي النتائج تاع وليداتكم، يا درا فرحوكم ولا لا؟ انا الحمد لله، وان شاء الله لي وليداتها ما خدموش غاية مازال عندهم فرصة تاع الاختبار الزاوج والثالث، ان شاء الله يزيروا رواحهم وربي يوفقهم. هذه هي كما راكم تشوفوا الجو كان ربيعي، والله لا نخلعت مي شت الازهار بدات تنوض. سبحان الله هذا العام المشتاق كاع ما حسيناش بيها، البرد واه كاين بصح النو والو. ما فهمتش والله، لا رحت للغابه لقيت les papillons يدوروا، الورد خارج، سبحان الله الجو ربيعي. كما راكم تشوفوا خواتاتي نشارككم هاد الفسحة المتواضعة. هنا العائلات بداو يجوا. هذه منطقة منا شوية فلاحية. هنايا فطرنا وكملنا. هاد la viande hachée التالية اللي بقات كان الزوج تاعي يشوي فيها، ودرنا داك البراد تاع لاتاي يطيب. وكما راكم تشوفوا جبت هذاك الخبز التركي، وكان باقي لي شوية هذيك la tarte تاع ال orange بقات لي من الثلاجة، سما ما درت والو اليوم، كذبش عليكم اصبحت عايه. و surtout مين قال لي ايا نخرجوا جاتني على قلبي، كان عندي الفطور والطعام parce que انا من الجمعة الجمعة ندير الطعام. كي قال لي ايا الغابة ما نكذبش عليك جاتني من الجنة والناس، اخرجت فرحانة. وانا مع وليداتي تاني ماشي وكالين، تدي ما تدي معاك والله ما ياكلوا، يفرحوا غير بديك الخرجه تاع لي يشموا الهوا ولا كاش ما ياكلوا هكا شوية سقايط، راكم عارفين الصغار تاع دروك. هنا الشمس بدات تطيح صاي الغروب، قلت له هيا نرفدوا صوالحنا مع الحال بدا يبرد. كيما راكم تشوفوا خواتاتي هنا رانا في الدخلة تاع وهران. هنا صرات لنا مشكلة عند ازاد. اليوم كان الافتتاح، ما تامنوش عقلكم شحال كانت circulation، والله لا قعدنا قريب نص ساعة وحنا عند هذاك الجامع. كيما راكم تشوفوا الجامع تاع البركي هذا اللي بناوه الاتراك، قريب نص ساعة وحنا نقارعوا باش فاتت هذيك ال circulation. اليوم كارثة في وهران. انا كنت دايرة داك الحساب تاني نروح للافتتاح ما نكذبش عليكم، بصح الحمد لله لي ما رحتش، والله قال لك الغاشي ما تامنيش. المهم نهار واحد اخر ان شاء الله نروح له وندير لكم vlog وكاميري لخواتاتي اللي في وهران باينة بلي غادي يروحوا ويشوفوا، واللي خارج وهران ان شاء الله ندير لكم هكا لقطات ولا باش تكون عندكم فكرة عليه. هذه هي خواتاتي. هنا طلقت circulation ورانا رايحين لدويرتي لداري. كيما راكم تشوفوا circulation راهي معمره الطريق ما تامنوش. خواتاتي هذه هي الفسحة تاع اليوم ونهار اليوم، ان شاء الله ما نكونش ثقيلة عليكم وان شاء الله تعجبكم. وغادي نختم بهذه الصورة الجميلة باقه الازهار من يد بنتي، ملي قطفتها وهي تقول لي ماما كاميريني اهديها الكامل صحاباتك. ان شاء الله ياماتكم تكون كلها ورد من ايد بنتي العزيزة. مع السلامة.